السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، مرحبا بكاع اللي كيتابعونا سواء كنتم داخل المغرب أو خارج المغرب. اليوم عندنا واحد الشقة للكراء اليومي. حنايا غادي نبداو على بركة الله، حيت بزاف ديال المتتبعين ديالنا وراكم عارفين شنو كنقصد، يعني الجالية المغربية اللي مولفين انهم كيكريو من عندنا ودائما كيتسناو منا انه يكون جديد ويكون شي حاجة نقية والعماره تكون في المستوى ديال العائلة. المهم الشقة ديالنا هذه هي كما كنشوفوا انه ما شاء الله المساحة ديالها كبيرة. حنايا من الدخلة صراحة بنادم كيبغي يدوز، ماشي بنادم غادي يقول واش غادي نمشي نشريها ولا هذه، ولكن بنادم كيبغي يدوز ال vacances في شي حاجة نقية اللي النفسية ديالو غادي ترتاح فاش يدخل عندها ويدوز ال vacances، احسن vacances غادي يدوزو ان شاء الله في هذا الموسم. المهم حنايا غادي نبداو على بركة الله. في الدخلة ديالنا كنلقاو هاد salle à manger وكنلقاو هاد الديكور وكنلقاو هاد الصالون اللي عندنا ما شاء الله اللهم بارك، صراحة صالون في المستوى. وكما كنشوفوا وعندنا هنايا تلفازه يعني بالويفي ديالها و la clim centrale، الدار كاملة يعني الشقة في المستوى وتستاهل انه بنادم يعطي عليها الفلوس باش انه يسكن فيها ويدوز فيها ال vacances. المهم كما كنشوفوا هذه هي الدخلة ديال الدار وشفنا الصالون، وغادي نشوفوا البيت ديال النعاس ديال الدراري الصغار او الكبار يعني بحال بحال. وعندنا البلاكار ديالها من الفوق حتى لتحت يعني complet كامل، وعندنا la clim centrale حتى في هذا البيت. وكما كنشوفوا جوج ديال الناموسيات، والشقه ديالنا راها جديدة بزاف يعني يلاه كيتفرشات واول مرة غادي نكريوها. وعندنا هذه عندنا فيها البالكون، وكما كنشوفوا انه عندها هاد ال meuble اللي عندنا هنايا. المهم في الباب ديال الدار اول حاجة كنلقاو الكوزينة، غنشوفوا الكوزينة ديالها متوفرة على كل شيء. عندنا هنايا الثلاجة يعني ثلاجه جديدة. خليونا من هذوك الشقاق اللي كتدخلوا للكوزينه ما كتلقاو الحاجة، ما كتلقاو ال matériel اللي كنستعملوهم في الكوزينة، ما كنلقاو حتى حاجة. بنادم كيدوز واحد ال vacances اللي هو مكرفس، يعني حنايا ما كنبغيوش داكشي. والحمد لله الناس اللي كيتابعونا والناس اللي مجربين عندنا الكرا كيفاش داير، الحمد لله يعني عندنا الناس نقيين، اللهم لك الحمد. داكشي اللي كنبغيو دائما. كما كنشوفوا البلاكار ديالهم راهم حليتهم كاملين باش حتى نتوما تاخذوا فكرة على الحوايج اللي كاينين. هانتوما هنايا micro-ondes وكاينين les matériels ديال يعني ال Moulinex والسخان ديال الماء، وكما كنشوفوا الفران والبوطانو والعصاره ديال الشين و Moulinex. ومهم بعد الكيسان مسائل ما باقي متوفر عندها وتصيغ ميجنحاش لا وراهم يتخصن ماميطات ولا الكيسان ولا تيغنجاين كلشي موجود. زين تاتي غنغدا تاتي مصبانه الحوايج حيت عطاسني طرح نشمع حتى في المصبانه خصاني شي نقاوم. غنغدا تاتي كلشي متوفر كلشي جديد. وغنغدا تاتي حتى ماني غتفسام واخا هما يتكبوا الزعاف ماني غتفسام وغنخكل انت هو ماني حمان داني تاتي. وعلى حسب لما دي فساد تاتي يعرض نسمم شيخس. والعمارات نقات نقايا الطاس يعني يوداني تخصن ال calme يتخصن الهدوء يتخصن الطاس الحوايج يعني وزون خاص بنا ديال ال vacances نسم. المهم دخلنا ناس بنتي غير الحمام. المهم كما كنشوفوا ها هو الحمام ديالها، وعندنا فيها جوج ديال الحمامات. هادشي اللي زوين في هاد الشقة، وشوفوا يعني هادشي كلشي جديد. هاي كما قلنا خمين في بنادم شان الشقة يطيح ليس نفسيا بنادم قود تجيبو شان حاجة يعني شان الشقة زعما صراحة كاين شان المواقف خشان يودن انه دفن الشقة من بعد ترفن كلشي سرق الزيت ديت ما تفن عروض وسخن يعني تسو تخسديني وسخنت شان دق المعاناة تمر الزيت يعني خميتا بنادم شعران يغكوث فوطوث سلوسان احسن فوطوث غاسن دير شراء وكلشي خمرة تحت تغزاد من بعد تفن منيني مالو تجيبو دوني انت. المهم مش نتورقه غنوض بلاكار يعني البيت ما غادي climat centrale. غنغدا نتاتي الحمام دي دوتشا باش نتورا متوفر كلشي الناس. وغنغدا نتاتي البيت النعاس قدواني تاتي نمشي تولا يعني تسود كلشي نقا ديال التلفازه وديسو كازين صغار patio بلا ما خص يعظم. المهم وقت تواجد الطابق الاول وداي ال ascenseur، وعلى حسب بايس نقا مقام médical. يعني قلت نجيبو بنادم اللي صغي بايس نزيد طافش هذه نضاوها نسيني مش من دايرو حني لا هذا حط تهمة ينغطس باش حتى نشيني ان شاء الله. يوما نغدي نشنقاس نعيدو نعاودو نبيس نقا. المهم مش توالم على حسب كيسان وتاي بعد هذه المسائل اللي مارة من داني تتيمشي يمكن نشين دي تودرين وانت في المسائل اللي مارة متوفرين. المهم ايثما اي استفسار اي معلومة ديال الخصوصه تواصل ماكينة باش تسنم على حسب الثمن وزما غبوض مديني الثمن مني وهل على حسب كني والنهورة في غث من عام ومش غث من عام ودو السني غث من عام دوني يحكمن على حسب الثمن يغيرين. المهم ايثما اكني يحفظ الله تعالى. وعلى حسب الموقع نسن تواجد الناظور الجديد الزثيليتية يعني توز دغواني ليتية توزي جميع المرافق توزي اي حاجة. واي استفسار اي معلومة شوية كتار دي خصوصا تواصلوا ما كاين خدمة يتواجد ندير القناة باش نشيني ان شاء الله. هني خصنا يا ريزالفا سكير خون يوسن vacances نكون جينيشان. مرحبا بكم اكني وحفظ الله تعالى وتشكر كني وطز دائما حسن المتابعة لهم والسلام عليكم. ودائما تسقسان خل المقارنة نهارا وسيغ دادا مصور المقر لاجونسينا ماني هجا. المهم اول حاجة اذا مضى صور انه تمزيدايا يزيد هجا معروفة تمزيدا حاج دريس يتواجدن دي عارض زاتي كوش عارض. المهم المحل قدواني تاتي دوا لاجونسنا داي السكينة ايمو ابريدا غنغي تاويدي ديك تغا غوفارن دبي اني سكر غناضو الجديد طوبيس قسان دي كلشي قابيتي تاكسي اوتوماتيك هذا ستينيم الحاج الكوش الحاج دريس ني خمسة الحاج دريس والا داك نيو ديال السيو دين تاتي direct غنغبريدا ايتاويا نغاو باسو direct غنغبريدين ديها ما هي جا صيدليات اجواو قيس كاع هذا نغ اكوبين نمجاهد direct. المهم l'agence نغ قد تاني تاتي نتمنى غير ان شاء الله اي واحد يتسقسى دائما على حساب الموقع ماني دي تواجد والا السينمي petit taxi نيغ الموقع تنزيل الحاج دريس يتجندن تديك قمو من عارض غنخ الشارع يتاوي غدية العارض امشانا يتاوي غا بريد نفاض دبي امشانا الصفو غنغ direct غنزيدو باسو. المهم l'agence قد تاني تاتي باش تكسيم الفكرة شوية كتار لحقاش الطاس المتتبعين تكوار نغدين تاتي ولكن توضارا وتسننشا الموقع نيشان. المهم قيمة مكيدي باش تسنم حتى l'agence تسنم مين تيسكي غا داخل ومن يعني المنفعة الى يسمى. صراحة بعد مجهود ضم قرنا الطاس وبالفضل دعوات نوم كني وسيد رب العالمين يوفقي يعني انه يوضغ المرحلة يا يوضغ المستوى ومرة بندم انه اديو يا سني في الناس اديو يا يعني سمين من دي يتجال خاوهن سيد رب العالمين دائما يتوفق. وعلى حسب l'agence يتعلقن انه اي واحد يخص البيع الشراء الكراء العقارات ثوذرين les appartements بنادم يخسر يزنز بنادم يخسر يصق والا اتفهم غنغداني تاتي مرة منويه. واي واحد يعني غنغ حتى انه بنادم دايس حتى صناعات MDF يعني شان يجاني خصها ديك شان ديكور دي دخل انت الدار شان كوكيتا التصميم ودان تخصنا mode design mode البارداج دقني ديكور دي les appartements غدي ثوذرين والا توضر ماني غراحن. واي واحد يخسر يسوث ده الناس ويوفي ماني غير راح مي غير الدار الديكور مانيني اتفهم غنغدين تاتي كلشي ديال l'agence واي حاجة خص ما خص تقسم مرحبا بكم بكل فرح. واي استفسار سواء تصغيم خانق نغوا تجيبو خانق مرحبا بكم. وتشكر كني وطاس وصل الفضل سيد رب العالمين الدعوات نوم سيد رب العالمين السيوضيه اردني تاتي باش حتى نشي ان شاء الله هذا وضغ المرادينو. وتشكر كني وطاس خل المتابعة نوم دائما تشجيعات نوم ومرحبا بكم بأي وقت.